عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناتكم مع الدكتور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة هنتكلم في موضوع مهم جدا. قد يكون الموضوع يبدو لكم إنه موضوع تافه، لكن هو موضوع مهم جدا وبيقول إن في أمراض كتيرة جدا نتيجة ليه. هنتكلم عليه عن الشخير، صوت الشخير وصوت اللي بنعمله أثناء النوم. ناس كتيرة بتعاني من الموضوع ده، والموضوع ده بيسبب حرج لناس كتيرة، وعشان كده هنتكلم عنه. هنقول هو الأول الشخير صوت أجش أو خشن، صوت خشن بيحصل لما الهواء يتدفق أمام الأنسجة المتراخية بالحلق بتاعك، وبيؤدي إلى اهتزاز الأنسجة مع التنفس بتاعك. ودايما بيحصل الشخير ده ما بين الحين والاخر وانت نايم، لكن قد تكون انها مشكله مزمنه عند بعض الاشخاص، واحيانا بتقول انك مصاب بحاله طبيه خطيره. علشان كده لازم الشخير بيبقى مزعج للي حواليك، سواء شريكك في الحياه اللي نايم جنبك، الزوج او الزوجه، او بيبقى مزعج للناس اللي نايمين جنبك. لو انت مع اصدقائك ما بتنام مع اخوك في نفس الاوضه، في تغيرات في الحياه وفي نمط الحياه ممكن تاثر شويه على الشخير، زي انك تخفض الوزن. وخفض الوزن ده اتكلمنا فيه كتير، انه مهم جدا، لان زياده الوزن بتقول ان في امراض كتيره وبتجيب امراض كتيره. او انك انت ما تشربش كحوليات، ودي مش موجوده عندنا في مصر الحمد لله، قبل النوم وما تنام وتنام على احد الجانبين، ده بيوقف الشخير. طيب بعد كده في اجهزه طبيه وجراحيه من شانها انها بتقلل، يعني عملوا اجهزه انك انت ممكن تقاوم الشخير معاك، ودي مش بتناسب جميع الاشخاص. يعني انا شخصيا نفسا ما احبش احط حاجه في مناخيري. في ناس تحب تحط. لما يكون الشخير مصاحب لاضطرابات في النوم وفي انقطاع للنفس اللي هو الاو اس اي، مش كل اللي مشخروا بيبقى مصابين بالانقطاع النفس الانسدادي، لكن اذا كان الشخير مصحوب بعرض من الاعراض ديت لازم تشوف الدكتور على طول. اول حاجه ان التنفس وتوقف اثناء النوم، انك فجاه تلاقي نفسك اتقطع، مش عارف تتكلم، مش حاسس بتاخد نفس. النوم المفرط في النهار، صعوبه التركيز، ما بتركزش كويس، الصداع، التهاب الحلق لما تصحى من النوم، النوم مش مريح، انقطاع النفس او الخناق ليلا، ان ضغط الدم عندك يرتفع، شعور بألم في الصدر، الشخير مرتفع جدا لدرجة انه بيزعج اللي حواليك. في الاطفال طبعا بيضعف مدى الانتباه او المشاكل السلوكية، دي من الحاجات اللي بيعملها الشخير. وطبعا ان بيتميز بقى ان انسداد الانف او النفس الانسدادي بيخلي الشخير مرتفع الصوت، وبتبقى فيه بعديه فترات من الهدوء لما يتوقف التنفس او التنفس يتوقف خالص. وعدم التنفس بيخليك توقفه مؤقت لحد ما تصحى، وده بيقلق، وده بيخليك تصحى من النوم. الاشخاص المصابين بانقطاع النفس الانسدادي ده المهم جدا، عندهم فترات كتيره لبطء في التنفس، او ان التنفس بيقف لفترات احيانا تقل عن 5 دقائق او خلال ساعه. يعني كل ساعه ممكن يبقى يتنفس الواحد فترات اقل من 5 دقائق. عشان كده بنقول لك قوم بزيارة الطبيب إذا لقيت حاجة من الأعراض اللي فوق دي، لكن في عندك انقطاع للنفس الانسدادي. وإذا كان ابنك بيعمل شخير، واسأل دكتور الأطفال. الأطفال أحيانا بيصابوا بانقطاع النفس الانسدادي، وده بيبقى نتيجة لمشاكل في الأنف والحلق، وزي تضخم اللوز والسمنة. دي بتتسد وبتضيق المجال التنفسية للطفل، ممكن يؤدي إلى إصابته بالانقطاع النفس الانسدادي، وده أحيانا بيعمل نتائج مش كويسة جدا.
الشخير ممكن يحصل لعدة عوامل: الفم والجيوب الأنفية والمشروبات الكحولية والحساسية الشديدة ونزلة البرد وزيادة الوزن. لما تخفو وتصحى من النوم عشان تخش في عميق تقيل، بترتخي عضلات سقف الفم واللسان والحلق، دي بترتخي، ودي بتغلق مجرى الهوائي وبتهتز، وده أصبح مجرى الهوائي ضيق، وبيصبح تدفق الهواء أكتر قوة، وده بيزيد من اهتزاز الأنسجة وبيخلي الشخير يعلو صوته. في الحالات ديت اللي بتحصل وبتزود الشخير، ان الفم عندك يبقى فيه تشريح كده، والفم يبقى غير منخفض وسميك، وده بيسبب ضيق في المجرى الهوائي، وده بيبقى عند الاشخاص اللي وزنهم زايد. الحته دي بتزيد كده وبيخلي الفم ينسد ويسبب تضييق المسالك الهوائيه، وديت اذا كانت القطعه شكلها مثلث المعلقه وممدوده، ده بيسبب شخير شديد جدا. واستهلاك برضو المشروبات الكحوليه اللي احنا بنحذر منها، وبنحذر من التدخين، وبنحذر من كل الحاجات ديت قبل النوم بشويه. الكحول بيرخي عضلات الحلق وبيقلل من دفاعاتك الطبيعيه ضد الانسداد الهوائي. المشاكل في الانف واحتقان الانف المزمن او التواء جزء من فتحتين الانف دوت، وانحراف الحاجز الانفي بيسبب شخير كبير جدا. الحرمان من النوم، طبعا انك انت ما تنامش فتره كبيره، ده بيخلي عندك قلق شديد. نتكلم بقول الحرمان من النوم ممكن انك ما نمتش فتره طويله جدا، وعدم الحصول على نوم كافي بيؤدي ان الحلق يرتخي، وبالتالي بيحصل الشخير. وضعيه النوم، دايما بقول لك نام على جنب من الجنبين، يا اما الجنب اليمين وده الافضل، والرسول عليه افضل الصلاه والسلام كان بينام بنفس الطريقه، يا اما الجنب الشمال. لما بتنام على ظهرك، طبعا النوم على البطن دوت مش محبب خالص وحرام كمان، ولكن لما بتنام على ظهرك الحلق الوضعيه بتاعته بتخليه ضيق ويضيق مجرى الهوائي. في عوامل خطر بقى انك انت للشخير، ان الرجاله اكتر خطر واكتر عرضه للاصابه بالشخير او انقطاع النفس اثناء النوم. انقطاع النفس دي طبعا عارفين كلنا الخطر بتاعه. كونك عندك زياده في الوزن، الافراد اللي عندهم زياده في الوزن او السمنه اكتر عرضه للاصابه بالشخير او توقف التنفس اثناء النوم. الاصابه بضيق الممرات الهوائيه، يبقى في ضيق هنا في الممرات الهوائيه، ودول بيبقى الجفاف بيعانوا من الجفاف الطويل او اللوز الكبيره او الزوايد الانفيه اللي ممكن تضيق الممر الهوائي وتسبب حدوث الشخير. شرب الكحول برضو بترخي العضلات بتاع الحلق وبيخلي يحصل بتخلي يحصل شخير، وفي نفس الوقت بتضيق الممرات التنفسيه. الإصابة بقى بالمشاكل التنفسية، يعني إذا كان في عيب في الهيكل بتاع الممر الهوائي، انحراف الحاجز الأنفي أو الاحتقان المزمن في الأنف، ده بيزيد من خطر إصابتك بالشخير. الناس اللي عندهم في الأنف دوت الاحتقان المزمن ممكن يستعملوا محلول ملح، وأنا اتكلمت عنه قبل كده، هو مجرد ملح، وده بيوسع الشرايين أحيانا بيوسع الأنف، وده لو مش هتلجأ للدكتور. لو في تاريخ عائلي للشخير او توقف التنفس الانسداد اثناء النوم، لازم ترجع لدكتور، لان دام في وراثه يبقى في مشاكل هنا. المضاعفات اللي بتحصل انك تنام نهار، احباط او غضب متكرر، صعوبه التركيز، في خطوره باصابه بالضغط الدم والامراض القلبيه، خطوره لحدوث مشكلات سلوكيه العدوانيه، يبقى الواحد عدواني ويتعامل مع الناس بعدوانيه، زياده خطر
حوادث العربيات. يعني الواحد مش نام كويس عشان الشخير وبيطلع وكده ويركب العربية بتاعته ينفعل وممكن تحصل المشاكل دي. طبعا الشخير يا جماعة من الحاجات المهمة جدا، وانا طبعا انا مستعمل تعبير العام بتاعه ومالوش الا تعبير كده، لكن انا بقول لكم كده علشان خاطر تعالجوا المشاكل بتاعة الشخير اللي ممكن تحصل، وليه الشخير خطر وايه عوامل الخطورة بتاعته. لازم تلجأ لدكتور اذا كان عندك مشاكل في الأوعية التنفسية، عندك مشاكل في الأنف، عندك مشاكل في الزور، تلجأ للدكتور. ونتابع أولادنا ونشوف أي سبب الشخير عند أولادنا. أتمنى أن الفيديو عجب حضراتكم، وياريت لو عجب الفيديو اعملوا لايك عشان تتابعنا على طول، وياريت اشتراك في القناة عشان تبقوا معنا دايما. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.